بسم الله الرحمن الرحيم. شوف بقى الحلبسه بتاعتنا خلصت اهي، شوف اللون بتاعها الجميل كده. جهزت بقى. عايزين بقى نعمل الدقه بتاعتنا. هنجيب بقى شويه اللي هي الشوربه بتاعتها دي، هنحطها هنا كده ماشي كده. خلاص كده هنطفي عليها. هنعمل ايه بقى؟ هنجيب بقى معلقه شطه حلوه كده ونقلبها كده في الشوربه اللي احنا عملناها كده. نجيب بقى ليمونه كده ونعصرها كده. اللي عاوز يشربها كده من غير الدقه دي يشربها، واللي عاوز يحط عليها الدقه الحاره دي عادي. بس انا عشان احنا عندنا ما الحاج ما بيحبش الشطه، فاحنا بنعمل الدقه دي لوحدنا بقى. نبقى نزود على الكوبايات بتاعتنا كده. عايزه تزودي ليمون بقى زودي كمان عادي. ونقلب كده كده. الدقه ايه بتاعت الحلبسه جاهزه. الله على الطعم. نجيب بقى الكوبايه بتاعتنا كده الجميله دي، ونجيب بقى شويه الحمص كده اهو، وشويه الدمعه اهو. نسيب بقى مكان لايه نسيب مكان للدقه.